السلام عليكم الخوش، البونجور ديالكم، الله يحفظنا ويحفظكم من شر الخلق. اليوم الخوش فلوق جديد. جبت الموطور ديالي عاد عندي ليه السيكليس ماشي صايب ليه ان شاء الله. صابر خويا ما تخممش خويا عبد الله، ما تخممش. السلام عليكم. ودار عاود بخير، صحتكم اموركم، الله يبارك فيكم، الله يستركم، الله يعاونكم. وهذا راه ود باب الله خويا درويش وكيتعامل. انت الله فيه والله انت الله فيه متحمل. جبنا لي الموطور باش يصايبو. خويا الساعه تا هو يلاه جاب البيكالا كيقرا. فين الساعه؟ صحيحه. ها هي. حلوه ولا نرقلوها من برا؟ ورا عرفتي شحال ما تحليت شحال ترى منها. ها 103 اخويا كتسال ماشي اخويا عبدي لا جبتي كابليات هنا. عبدي لا كان صايبه عند الدريويش اخويا، ما عنده لا محل لا والو، ود باب الله وخانق عباد الله اخويا وكيصايب. انا بعدا بالنسبه لي احسن سيكليس هو عبدي لا ديال الدراويش اخويا. هو راه مشى بدل لينا الدولار، حيدني هذا بالحمضه. انا كنا نتبع البلاط مقام البلاط ولا هو؟ راه حاجه صافي خسرات حاجه مزيانه. ياك اخويا حنا الغالب باش نعرفوا نديروا حاجه الاولى باقا لها سيمانه ولا شهر في حيده باش تبقى داكشي الامور غادا مزيانه مضبوطه. الله يخليك صحيح. لا تنبقاو نضربوا حتى نموتوا. عارف بخا راه طاح راه مرض راه فعل حيت ما كايناش العنايه راه هي كلشي. الا عندك العنايه راه عندك كلشي. شي حاجه ما تخاف منها تكسر لك. كل نهار تيعني بنادم ويصاب ويقاد بشويه بشويه ورد البال هادي. ايوا غير الامور مزيانه الله يصوب. امين يا رب. الله يصوب الله يدير لك بالخير. امين. سيدي نطلبوا وحنا رانا فعال اخويا هذا عندك وليدات كتبقى الخدمه مع الصباح تتفيق تهز الماطير تتم غادي ما تتسنى لا حماد لا محمد. طيب امر الله جاي بخير وعلى خير. ما كاين يقول لك شحال الساعه شحال طابت ماشي بحال ما عندكش تفيق الصباح طالع قدام تمشي ترونسبور خاصك تقلب على هذا تتم ليه الصوالح دير المارشموط وتتم غادي تتحرس راسك غادي خدام هاني مرتاح. الا ما عندكش تفيق من الدار طالع قدام وهذه الخدمه طالع قدام وباش غادي تركب تتصل طاكسي لاخر جاي تركب داك الشيء وحده في هذاك الصباح حتى يدير داك الريويح حاله ما عرفناش غادي خدامه ولا غادي تطلب ولا الله اعلم. عاودي لا كليكي لا تتقام قاعده تتهود الكونتخول تضرب لك النقاب تم هذا على الله. كي دابا الخدمه ولات عندهم حرفه ديال الطلاب ولا الله يعفو الله يعفو. اخويا راه هادو راه مولاد البلاد. هادو مولاد البلاد اللي كاينه كيقول. لا شوف الصراحه ما تتقالش الصراحه. انا اللي نقول الصراحه ما نقول لك اخويا قلبنا الحقيقه راه مره. سمعتي الحقيقه راه شويه مره ما يقدرش عليها بنادم. راه تنبغيو نخدعوا روسنا. الحقيقه راه مره وما يقدرش عليها البشر واعره شويه. والله يدير لك بالخير. الله يدير لك بالخير. هادشي اللي نتمناو. والله السلسله بلا ما ناخذ اخويا عزيز. لا بلاش حنا رقصنا على الخير. بلاصه السلسله درنا لك في دوات. شكي ولا؟ دوات زوين. انت حبيبي. طالي انا صح. فريم. وانا كنقول لبنادم عرف قرا سميت واش طاليين ولا شنو؟ هاي طرونطا طاليين شوف شكيت انا مكتوب انا طرونطا طاليان لا هي طاليان نعرفوا الفيل دوت ديالنا طاليين يجيو 100%. والسلعه راه تزادت. السلعه تزادت راه كلشي كنا تزاد. كنجيبو ب 40 ودانون كان ب 40 ولا ب 50. بزاف راه لا والله يشي بزاف بالله. راه زادونا خصهم يزيدونا بخدمه ويزيدوا العباد الله تما بخدمه في الصالير. ماشي خاصكم تزيدوا بخدمه وتقاطعوا الخدمه في الصالير سوا يتزاد به. هذيك كان شي 3000 حاول تعطيو 4000 درهم. كتخدم 50 درهم تعطيو 3000 ريال باش يبقى معاكم خدام معاكم. انا نقولوا ما بغاش يخدم بنادم حتى بنادم غير تيخدم هو كل العصا. الله يدير شي شي هو كل العصا مسكين بغا يخدم. انا بحال الخدامه معاك تتعاون معاكم في الشركه تعاونوكم بدوانونات والتعبئات والكونيكسيوات بعد تزيد الحوايج. انا مابغاش دابا نشوفوا الحوايج ديال 300 ولا نشوفوا الحوايج 5000 6000 والعارك بس والنيحاني ما كاينش مشكل. ربي كبير اصحابي الله يقول ربي راه معاوننا راه غانينا ربي بالغناء ديالو باش معاوننا. هو اخويا والله العظيم اللي دابا راه خارج ما اش غادي دير. انا نافعك الموطور. هاد اليومين اللي مشيتي كحسيتي براسك دابا انت. والله الا كنمشي في الطرام كي قال لك هو وحده. لا تندر معاك تحس براسك واحد شويه كيتناقص.
شوف على 7 درهم ماركم ما داير اما خليها فين مشى به والله الا ما خليت فين فيه مشى مشي به عمر كلها اونف والله الاس اش الاس اش لا فرق على اول كشي ديال الله جي وركب ونضي داك الشيء قوم الاس اش ركبش عليها شهرين تحرت يا خويا ولا الحد هاي فليكه فليكه خليك ولكن خلينا بحال ما كاوش ما يبقاش يقول راه ندير راه فاعل راه بحال ما كدويش الفلان والمي كاينه الفلان والمي كاينه ولا الناس راه حاطه الماطر ديالها تا خويا الطايمات زاد اجي تشوف وليسانس صوري عليه لا ما تصورش ديال العباد لا تصور خافتي دابا حدا كاين اللي ماشي طوموبيل ديالو كيخرج هو لا واش غادي خليه حتى هو تيدوز حقه بالدنيا باغينا ديالنا اخويا ديالنا والله يجيب لينا والله يوجد لينا الله يعطينا منين نعطيو اخويا امين الله يعطينا منين نعطيو الله يحنوا على بعضياتنا المحنه كاينه لا راه شويه نقصات شويه كاينه المحنه وشويه شويه نقصات شويه كاين نوع نقصات شويه الله يدير جزاه خير تحياتي للمغاربه كاملين اخويا داخل الوطن وخارج الوطن كنشكروا المغاربه كاملين اخويا دكه ديال حمزه هذه تبكاس وين حمزه قال لي ناقصوا كل يوم خدامين قلنا اللهم نصيبوا الميطيره لا ما خدامش صوتي الموطور دابا انت صوبوا الموطور وان شاء الله غادي نمشيو نديرو قال لي سي محمد ودخلني يلاه للحمام قلت لي غسير انا باقي مع الديله هنا الله يخلي لك صحيحتك لا هاني اخويا ما عنديش مشكل والخوت اللي بغى يصايب انا كنهز الصباح نصور ولا تقول كنت شفت نصور ولا تقول لي نصور الله يخلي لك صحيحتك كندوها على الناس القراب علينا ماشي الناس اللي بعاد علينا كانوا راه كاينه الناس اللي قراب لينا وليد الزرع ونشالنا سيدي مومن كنا كلشي خوت كنا خاوه واللي بغى يصايب الخوت شي عربه راه يجي يتعاون مع عبديله راه درويش ود باب الله يا ربي على قدك راه ما كيشيرش على بنادم اخويا وبقاو معانا اخويا تتصايب هاد الميوتات هادي انا باش غادي نضربوا بها شي دوره بقاو معانا صح هانتوما كيما كتشوفوا اخويا اش باقي لك خويا عبديله هذاك الشيء غادي نحيدو ناضيه بلاتي هانتوما خوتي والمغاربه هذاك ولد فريم قال لي كتعيق علينا حقا انا لا فيرايا لا فيراي ريتها لا فيراي واش يقول معايا ولا نجيب شي عندك نقول حلينا ما والو راه شي عام ونص ما تحلل عام ونص اكثر وكثر عمرنا حلينا 3 سير اخويا عبديله سير تبارك الله على السيكليس ديالي عبديله والله حتى خايب راه مسطي سيكليس كانوا معنا باش يجيب لا الدريويشات والله الا شكل والله والله الا ولد الناس حق الله راه بحالنا وحق الله بحالكم نتوما حنا كاع خوتا كانوا مع بعضياتكم وحنوا مع بعضياتكم الله يرضي عليكم الله يحفظكم كما كتشوفوا الخوت والو الدرايه نتمنوا من هذا الفيديو يكون عجبكم وراه جبت السونطر واخويا باش يشوفوا المغاربه حيت راه داخلين شي وحدين انا صاوب الدراوش نحاول داوي اللي عنده اللي ما عندوش يجي مرحبا به قلت قبيله قلت لهم بدون نفاق عبديله هذه الدراوش عندك ما عندك جي صايب نصاوب لك والله نصاوب لك وحنا راه دراوش كنتعاونوا مع عندي معايا ندير نصاوب لك بياسه واللي بغيتي وقت ما بغيتي وحنا راه بيضاء وحنا بحال ما هكا وهو حاصل معنا دابا واحد الدري ها هو ما تنساش عرفتي فين باغي يمشي هذا اخويا انا تغداك السليعه ديالك قول للخوت فين باغي تمشي غادي نمشي بلاصه مع الوداد الرباط وعد من جيتي عاد عبده اش بغيتي بغيت حمراء بغى 10 دراهم شو عبدو راه جاوي جا عنده هاد الاخ ودادي باغي 10 دراهم باش يمشي يدي بلاصه في الرباط وحنا راه خاوه اخويا راه بحال الراجل بحال الوداد عاش الملك والصحراء مغربيه وتا هنايا اخويا كنتمنوا من الفيديو يكون عجبكم وهذا السيد راه غادي نعطيوه 10 دراهم واش ابوناو مع خويا عبده درويش الله يستركم الخوت الله يحفظكم